انا ما احب اضحي باسمي او اضحي باحد لاعبيني انه انطي منتجات مو مضمونه. علاوي، مستواك جدا حلو، مناطق الضعف كلها متغيرة عندك، تستمر على غذائك الصحي، وانا انصحك تاخذ whey protein مال FA، وتاخذ طاقة مال باداز، وتاخذ جلوتامين مال FA. هذني كلهم موجودات بشركه مرياس جروب، شركة رصينه وانا لي ثقة كلش عالية بيها. انا بالنسبة لي انصح اللاعبين يستخدمون من شركة مرياس، اللي هي الوكيل الحصري لشركة باداس و FA ونوكلر. ليش؟ لان انا جربت منتجاتها، جربتها على نفسي وجربتها على لاعبين عندي عدوا بطولات. طريقه الحفظ مالته جدا عالية، يعني يبين عندي المنتوج انه هو قديم او جديد. كل هاي الامور اللي حكيتها هي اللي خلتني انضم الى شركة مرياس جروب. لذلك انا انصح اللاعبين وانصح الناس انه يستخدمون من هاي الشركة. انا ما احب اضحي باسمي او اضحي باحد لاعبيني انه انطي منتجات مو مضمونه. وأوعدكم ان شاء الله بفريق كامل برعاية شركة مرياس جروب.